السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد ان شاء الله. عندنا غاتو غلاسي بنكهه النوغا وهذا وشوكولا. المهم غادي نبداو بلا جينواز، هي الاولى. لا جينواز اش غادي نحتاجو ليها؟ عندي هنايا نورمال عناصر، عندي 2 بيضات، عندي 2 معالق كبار ديال السنيده، عندي 2 معالق كبار ديال الكاكاو المر، عندي هنايا الدقيق، عندي هنايا شويه ديال الكركه محمر ومهرمش واحد شويه. ودابا غادي نمرن ان شاء الله. غادي ناخذ البيض هكا، كما كتلاحظوا. غادي ناخذ البيض وغادي نبداو نزيدو ليه السنيده وحنا كنطربو. كما كتلاحظوا بياض عندنا الخليط. صافي غادي نحيدو دابا هذا الطراب، ودابا غادي نزيدو الكاكاو تقريبا 2 معالق كبار يهديني. وغادي نحاولوا نخلطو. غنزيدو 2 معالق ديال الدقيق وغادي نخلطو. بحال هكا. وغادي نزيدو الكركاع ديالنا هكا تخلطونا مزيان. صافي نحيدو، نجيبو المول ديالنا ونخبيو. بحال هكا. ونقادو السطح. حنا غرضنا غير بهذا، حيت غنقطعوه على شكل قلب، يعني غرضنا غير داك الداخل، غير الوسط. تقدروا ديروا مول صغر من هذا على حسب كل واحد. نحاولوا نصرفوا شي شويه. بحال هكا. صافي وغادي ندخلوها للفران طيب ونتلاقاو. دابا غنصايبوا النوغا ان شاء الله. النوغا شنو غنحتاجوا ليها؟ غنحتاجوا ليها كاس ونص ديال السنيده و 2 معالق ديال الماء، ونسيت معلقه ديال الزبده، و2 كيسان ديال اللوز افيلي ولا كاوكا ولا اللي متوفر عندكم، على حساب نتوما شنو باغيين ديروا بها. صافي عندنا هنايا كاس ونص ديال السنيده، غادي نخوهم في كاسوينه بحال هكا. وغادي نشعلوا عليهم العافيه تكون مهيله بحال هكا. نشعلوا عليهم العافيه ونخليوهم على نار مهيله.
هاد هنا غادي ناخدو واحد الكاسوينه صغيره وغادي نعبرو 2 المعالق ديال الماء. ها واحد، ها جوج المعالق ديال الماء. غادي نديروهم يسخنوا مزيان. ملي غيبدا يذوب ليا الذوب ليا السنيده، ملي غادي تذوب وتولي قهويه، غادي نضيف ليها معلقه ديال الزبده ونحرك، وغنضيف هاد 2 معالق يكونوا سخانين، الماء سخون. غادي دابا نديروهم يطيبوا يكون سخون، غنضيفهم عليه وغنحرك، ولكن ردوا البال حيت راكم عارفين راه السنيده راه كتحرق. ومن بعد غادي نضيف هاد 2 كيسان ديال اللوز ايفيلي صافي، ونحرك ونديرهم في بابي كويسون ولا في كاري ديال الزبده ولا في شي حاجه بحال هكا، وندلكها نورقها مزيان. ها هي السنيده ديالتي، نبدا نحرك فيها حتى كتبدا تذوب. نتوما كما كتشوفوا هي بدات كتذوب. هنا عندي الماء كيسخن، خاصو يبقى سخون. صافي كنحرك حتى تذوب ليا السنيده. هنا هي السنيده ديالتي جات. دابا غادي نضيفو ديك المعلقه ديال الزبده. ونحركو شدوا لينا الزبده. هي دابت، هانتوما كما كتشوفوا اصبح كراميل. دوكا غادي نزيدو الماء من داخل. الزبدة مع التفريغ غنحرك بحال هكا. نزيدو نحركو. نخليها معانا مزيان يذوب لينا، حيت ملي كتخوي الماء بحال هكا. وغادي نزيدو داك اللوز ونحركو حتى يتلبس لينا بالكراميل كله. بحال هكا نطفيو على البوطه وغادي ندوزو باش نديرو في بابي كويسون. كيحرق ردو البال بحال هكا، نحطو كله وغنسرحوه بحال هكا. وغادي نديرو نحطو ونحاول اننا ندلكو بالدلاك، نسرحوه ونحطو سخون. هنا بابي كويسون انا دهنتو بالزيت. بحال هكا كنسرح فيه مزيان تعطينا واحد الخط رقيق.
محدو سخون كيعطي كيتسرح لينا في ساحل. صافي وغنخليه يبرد، نخلوه يبرد واحد شويه باش نقطعوه على حسب الشكل اللي بغينا وباش نزوقو به. هنا دايره ديك الكاطو كلاصي على شكل قلب، وعندي هنايا قطاعه على شكل قلب، ها هي مائله. غادي نحاول انني نقطع بها محدو مازال ما نشفش. بحال هكا نزيد مازال. نعاونو بالثلاك الترزات. نحاول اننا ندهنوها بشويه ديال الزيت باش ما تلصقش لينا، ونكملو. بحال هكا نحاولو ندهنو غير بايدينا، نحاولو نديرو بالكلاك باش نعاونو. بحال هكا نعاودو عاوتاني ندهنو بالزيت، ونبقاو مستمرين حتى نكملو كلشي. هنا عندي 4 ديال الوراق ديال الجيلاتين، غنديرهم بعدا في الماء هما الاولين بحال هكا، وغادي نخليهم باش يطلعوا لنا. هنا درت في بان ماري، درت الشوكولات، درت هنايا نص رابعه ديال الشوكولات في بان ماري. هنايا عندي لا كريم فريش ولا لا، ما غاديش نديرها كلها، غادي ندير غير النص ديالها. عندي 2 ساشيات ديال اكبيل كاكاو اكبيل. عندي ديك النوكا فرتتناها اللي صايبنا، وعندي هنايا لوز مهرم، لوز بقشورو درتو في الفران تحمر وهرمشتو غير شويه ماشي بزاف. صافي دابا شنو غادي ندير؟ غادي نخوي الكميه ديال الهلاله، وغادي نطلعها بالطراب. نطلعها كلها. ها هي الكريمه ديالتنا وجدات. هنايا عندنا الاطار غلفناه بالالومنيوم والبلاستيك الغذائي. غادي ناخذ ها هو قطعناه على شكل قلب، نحطوه هو الاول بحال هكا في الاطار، ناخذ بلاصتو مزيان. بحال هكا عندي هنايا شوكولا بلون، عندي شوكولا بلون لوزتو، غادي نزيد ليه هاد النوكا، وغادي نسرحها فوق الحلوه ديالي هكا. بزاف محدو سخون بحال هكا. نديرو واحد الطبقه بيضاء فيها النوكا وشوكولا بلون،
نسرحوها تمشي مع الجناب كاملين باش تبان لينا ديك الطبقه ديال النوغا والشوكولا. النوغا ملي كتخلط مع الشوكولات كتجي بنينه بحال هكا. هاد البرد قتلنا، نتمنى نسيت ربي يشوف من حالنا وتصب واحد الشتيوه ترحمنا. هاكا انا ساليت دابا، ها هي الطبقه ديالنا هانتوما كما كتشوفوا. دروكا شنو غادي ندير؟ دروكا غنلوح من فوق منها اللوز كله. ودابا غادي ناخذ لاموس ديالنا ديال الشوكولا وغادي نحطوها. نتمنى انه يبان لكم يكون واضح. غنحاولوا اننا نسرحوها بحال هكا بابي الومنيوم بحال هكا. نحاولوا اننا نبسطوها. انا غنستمر في هذه العمليه حتى نكمل نتلاقاو. ها هي غلفناها من بعد ما درت لاموس، غلفتها في بلاستيك غذائي وغادي نديروها في الفريغو ليله كامله حتى الغد عاد نديروا لها الكانوش ديالها من الفوق ان شاء الله. هنا هي الحلوه ديالتي هانتوما كي كتشوفوا. انا خرجتها من الفريغو نخليها واحد شويه. هنا بالنسبه للزواق انا درت هاد البابي راه كيتباع عند الخاصين بالحلويات واللي كيبيعوا داكشي الخاص بالحلويات. درت فوقو الشوكولات، قطعت غير واحد الشريط ودرت فوقو الشوكولات كحل صافي. وخدا لا فورم ديالو. غادي نحتاجو غير الديكوراسيون بحال هكا هانتوما كي كتشوفوا. وهذا نخليه جايبان غير الديكورات. هنا عندي كاس كبير ديال لا كريم فريش. هنا عندي الشوكولات كحل. غادي ندير لا كريم تسخن ونخويها فوق الشوكولات ونطلقها. هنا عندي لا كريم ها هي سخنات غادي نخويها فوق داك الشوكولات وغنبدا نحرك باش يذوبوا لي العناصر بحال هكا. مع الجو بارد غادي غنحتاج بان ماغي باش نخلط كلشي، حيت ما يمكنش ليا غادي نديرها دابا فوق البوطه. ها هي من بعد ما داب لنا الشوكولات في لا كريم فريش غادي نزيدو ورقه ديال الجيلاتين ونحاولوا نذوبوها مزيان. هنا من بعد ما دات ليا الورقه ديال الجيلاتين غناخذ واحد الصفايه وغادي نصفيو بها هاد لا كريم باش ما يبقاش لنا داك الكريكيبات وتصفى لنا مزيان. نحاولوا اننا نصفيوه مزيان بحال هكا. باش ما تبقاش لينا
صافي ها هو. دابا غنخليوه شويه يدفى عاد نديروه على الحلوه ديالتنا. انا دابا غادي نديرو فوق الحلوه ديالتي، وفي نفس الوقت غندير الصفايه. بحال هكا كما كتشوفوا. غادي نحاول انني نقادها. صافي غندخلها للفريغو باش يبرد مزيان داك الكناش اللي درنا من الفوق، ونتلاقاو. سلام، احنا جينا. ها هي الحلوه ديالتي هنايا الكناش الفوقاني شد بعضياتو. غادي نحولوها لواحد الوريقه نقيه ومقاده. غادي نفكوها من المول ديالنا بحال هكا. كتهز بسهوله. غادي نحطوها غير غادي نحاولوا اننا نديموليوها غير بشويه، نبداو نجرو غير بشويه، من بعد راه غادي تحل. ها هي غير بشويه. دابا غادي نهزوها ونحطوها. هانتوما ها هي كي كتجي. غادي نحطوها. غادي نحاولوا اننا نحطوا هاد الوريقه من الجهه العاليه باش نقدر نزوقها مزيان بحال هكا. قادوها. دابا عندي هنا الديكوراسيون. عندي هنايا النوغا ها هي، وعندي هنايا النوغا اللي درنا باللوز ايفيلي يعني بيضه، وهنايا عندي النوغا كاراميليزي ها هي. عندي هنايا شكريطات على شكل قلب ودرت لهم بريون، وعندنا هذاك الشكلاط اللي زوقنا. هانتوما كي كتشوفوا انا ديكوريت الجناب بهاد القليبات، وهنا غادي نبداو نشوفوا كيفاش غادي نديكوريو البقيه. غادي نديرو هاد ديك الشكيطه اللي زوقنا بحال هكا. هما تيكونوا عشوائيين يعني ماشي نديرو النوغا ديالنا حتى هي يعني بحال غنغرسوها في لاموس ديالنا بحال هكا. بحال هكا كيف ما كتشوفوا. دابا جا وقت هاد الشكريطات الصغيورين اللي حتى هما نقدروا نزوقوا بهم، نديروهم في الجنيبات. كاين اللي بغيها سامبل غير هكا، وكاين اللي بغيها عامره على حساب هكا، وكاين اللي بغيها عامره
حنا نشوفوا على حسب، مهم على حسب كل واحد يديكوريها راسو. انا غادي نكتفي وقيله غير هكا، ما غادي نزيد حتى حاجه على ما اظن.